هلوز. سبايدر مان من الشخصيات اللي انا مهووس بيها من وانا صغير. الشخصيه دي مش طبيعيه، يعني تخيل ترمي شبك وتتسلق المباني بكل سهوله ويتقتل كل الناس اللي انت بتحبهم. ايه ايوه، هي دي حياه سبايدر مان. تعال نبدا من الاول خالص. تنويه: حياه سبايدر مان معقده جدا، عشان كده انا هبدا من الاول خالص، من الكوميكس الاصليه لكون 616 في الكوميكس، لاني لو حكيت عن كل نسخه مش هنخلص. نسخ سبايدر مان حرفيا ما بتخلصش. تبدأ الحكاية بمراهق خجول عسول أمور مزيون، ومحدش سألني يعني إيه مزيون. بيكون يتيم الأب والأم وعايش مع عمته مي والعم بين باركر، واللي بيكون اسمه بيتر باركر. بيتر بقى مش زي أي حد، لا ده متفوق جدا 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 في العلوم والفيزياء والكيمياء والرياضة. بص أحمد زويل في نفسه. بيتر كل يوم بيتعرض للتنمر، بالذات الخنزير ده اللي اسمه فلاش. كل يوم له كميات وإقلام وضرب وشتيمة، بس بيتر رغم إن جسمه ضعيف ما بيسكتش، يحاول يتدخل. حتى لو كان كل يوم هيتضرب مش مشكلة، بس على الأقل حاول، لحد ما بتيجي الليلة اللي بتغير كل ده. بيتر بيروح مختبر كونرز للعلوم، رحلة علمية تبع المدرسة، وهناك بالصدفة البحتة بيعض عنكبوت مشع. يا أخي بص حجم العنكبوت، إيه ده إيه ده. بيتر بيغمى عليه اليوم دوت وبيفضل تعبان لحد ما بيروح. تاني يوم بيتر بيروح المدرسة، بيدخل الفصل وبيقعد على الدكة وبيكسرها بإيديه حرفيا. فلاش بيتريق عليه وبيقول له غبي كالعادة. بيتر بيقول له أنا اللي غبي برضه، اللي شبه زكريا. ودي الغريبة فشخ، هو حرفيا اتشجع بشكل غريب. يعني بص بس من صفحتين كان بيحصل فيه ايه، فاهم؟ بعدها بيخرجوا لحصة الألعاب. بيتر بيلاقي فلاش بيلاقي ام جي، البنت اللي بيتر معجب بيها بس حبته من زمان. فبيتر لأول مرة بيتدخل برجولة، بيخبط الكرة في وش فلاش بتجيبه الأرض حرفيا. فلاش بيتدخل وبيقول له التعبيط انت بتضربني؟ بيتر بيقول له اه بضربك، انت مش شايف ولا ايه؟ فلاش بيقول له تمام اقابلك بره. بيقول له هات اخرك. بيتر بيقول له اخرك فاضي. بيخرجوا بره وفلاش بيحاول يضربه، يمين ما بتجيش، شمال ما بتجيش، فوق ما بتجيش، تحت ما بتجيش. بيتر بيفضل يقول له انا مش عايز اتخانق يا فلاش، يا فلاش انا مش عايز اتخانق، يا فلاش انا مش عايز اتخانق. حرفيا بيتر بيكسر ايد فلاش لمجرد ان هو صدها بس. انت متخيل؟ هو حط ايديه بس صدها. بيروح بيتر البيت مهموم وهو مش عارف هو ماله في ايه، وهو مروح بتيجي عربيه كانت هتدوسه، بس بيتر بيتفاداها بكل سهوله وبينزل على الارض عادي ولا كأن حصل اي حاجه. بيروح البيت، العم بن بيكون زعلان منه لانه وصل له الخبر واكيد هيدفعوا الفلوس. وهنا بيجي الفصل التاني. الحالة المادية للعم بين والعم مية عمرها ما كانت كويسة، بس زمان بيسعوا ان هم يربوا بيتر بعيدا عن كل مشاكل المجتمع. مرة بيتر بيسمعهم وهم بيتناقشوا على الفواتير وان هم مش عارفين يدفعوا ولا ايجار ولا مية ولا غاز ولا اي حاجة، وهنا بيتر بيحس بالمسؤولية. يعني يا اخي بص الحلاوه، هو ملوش ذنب بس هو حاسس بالمسؤوليه. واخد بالك اللي قاعد على الريلز 24 ساعه ومش بتعمل حاجه ولا بتساعد حتى اهلك. بيروح بيتر بالصدفه عرض مصارعه مع الطلاب، وهناك بتجيله فكره، انا عندي القوه، عندي الهديه، ليه ما استخدمهاش؟ هل عيب ان الواحد يستخدم قوته في حاجه يكسب منها فلوس؟ لا. تاني يوم بيصمم بيتر بدله حرفيا رديئه بس على قد فلوسه، يعني ماسك شراب وجوينتي مطبخ يعني حاجه كده. وبعدين بيروح الحلبه، بيدخل بيتر وبيطحنه حرفيا بكل سهوله. الرجل الذي لا يهزم هزم على ايد عيل محدش عارف وشه حتى. الساحق صحك. بيعجب بيتر الحوار جدا. تاني يوم بيروح مباراة، في التانية، في التالتة، بيصحى وهو مروح بيتهموه ان هو سرق حاجة من مكتب المدير. بيهرب منهم بيتر بكل سهولة بالشقلبة بتاعته وبينزل للشارع، بيغير هدومه وبيمشي وسطهم عادي جدا ولا كأن حصل اي حاجة. بيتر بالصدفة بيتصادف مع حد بيجري من حاجة، يمين شمال، ايه يا اسطى نرقص ولا ايه؟ بيقول له وسع من طريقي، بيعدي بيسيبه يهرب. صاحب السوبر ماركت اللي جنبيه بيقول له انت ما وقفتوش ليه؟ بيتر بيقول له وقفه ليه، انا مالي، سيبني في حالي يا عم يا ناقصاك انت كمان. وبيمشي وبيسيبه. بيقرر بيتر انه لازم يدور على شغلانه جديده، الشغل ده مش هينفع تاني خلاص، لو مسكوني هناك هيفشخوني حرفيا. بعد ما بيروح بيتخانق مع العم بين خناقه كبيره بسبب الدرجات اللي بقت قليله جدا في المدرسه. بيتر عمره ما كان كده. العم بين ما بقاش فاهم هو في ايه، يعني ولا حاجه يا معلم، الواد بس بيحاول يساعد يعني جسمه بيتحول حرفيا. بيتخانق معاهم واول ما بيزهق بيسيب البيت ويمشي. بيفكر هروح فين هروح فين هروح فين، ما بيلاقيش للاسف غير الحفله اللي فلاش عاملها. بيروح بيتر وفي بنت ملزقه بتتلزق فيه وبتشوفه ام جي. ما تسالنيش ام جي بتعمل ايه هناك، المخرج عايز كده تتصدم فيه ام جي وبتجري على اساس ان انت يعني الطاره الشريفه في حفله خمور وزنا يا بنت بيجري بيتر وراها عشان يلحقها وبيلاقي العم بين في وشه. بياخدوا العم بين من ودانه وبيمشي بيه في الشارع. بتدور هنا من اعظم نقاشات الكوميكس بالنسبه لي. بيتر بيقول له كفايه انت احرجتني. العم بين بيقول له ابوك كان عمره ما هيعمل كده، انت ليه بتعمل كده؟ بيتر بيقول له ابويا؟ هو فين ابويا ده؟ العم بين بيقول له انا ابوه. بيقول له انت مش ابويا. بيقول له ابوك دايما كان عنده مبدأ ان دايما لو عندك موهبه لازم تستخدمها في مساعده الناس مهما كانت ايه هي. اعرف ان هي هديه، اعرف ان هي قوه، وان مع القوه العظيمه تيجي مسؤوليه اعظم بكتير. ابوك الله يرحمه ابويا؟ هو فين ابويا ده؟ ابويا مش موجود.
بيتر بيسيبه وبيمشي. بيقعد مع نفسه بيتر وبيفكر، العم بن والعم ماي هما اللي ربوني، هما اللي خلوني الراجل اللي انا دلوقتي عليه. يمكن كان غلط ان انا افضل ازعق للعم بن، يمكن كان غلط اللي انا بعمله. في النهايه هما هيحبوني مهما كنت، حتى لو كنت مسخ. انا لازم اصالحهم واقول لهم كل حاجه. بيروح بيتر البيت وبيتصدم لما بيلاقي بوليس كتير قدام البيت بتاعه. بتحكي العم ماي وبتقول دخل حرامي من الباب الخلفي. افتكرناه بيتر كالعاده، لان هو دايما بيدخل من الباب الخلفي. لما بين نده عليه وما ردش، انا هنا عرفت ان في مصيبه هتحصل. بين خرج يحاول يوقفه، بس الحرامي ضرب عليه نار وما تفهمش واتقتل. بيتر بيسمع الكلام وما بيستحملش وبيجري. بيلبس قناعه وبيتشقلب في المدينه. بيسمع البوليس بيتكلم في الراديو، بيقول لقيناه في مستودع. بيروح بيتر هناك وبيقتحم المكان. بيدخل بيتر وبيتسحب. الحرامي بيجي يضرب عليه بالمسدس، بيتر بيطيره. بيجي الحرامي يجري وبيتكعبل في الكاوتشات. بيتر بينزل وبيقول له انت اخدت مني كل حاجه، اخدت مني اهم حد في حياتي، انت لازم تموت. بيقرب منه وبيمسكه والضوء بيجي عليه. بيشوف بيتر وشه ايه ده؟ الوش ده لا مستحيل، ده نفس الوش، نفس الحرامي. بيسيبوا بيتر وبيكتفه وبيرميه للشرطه وبيمشي. هنا بيدرك بيتر حاجه وبيفتكر كلام عمه، انه لو كان وقف الحرامي، لو كان كعبله حتى، كانش كل ده حصل. لو كان فهم بس ان مع القوه العظيمه تيجي مسؤوليه اعظم بكتير. لحد هنا القصه ما خلصتش، بس انا عايز اخد الحته دي من القصه عشان اوضح لك اللي انا عايز اقوله لك. اوكي، ركز معايا دلوقتي. هل المسؤوليه اختيار ولا اجبار؟ يعني مثلا لو انت لا قدر الله بعيد عننا وعنك اتجوزت، طيب انت اخترت تشيل مسؤوليه. طيب لو ربنا رزقكوا وخلفتوا دلوقتي، اظن دي مش اختياركوا، اكيد هتشيل المسؤوليه، مش هتروح تجيب لبن وتسيبه. كويس. دلوقتي المسؤوليه بقى اجبار ولا اختيار؟ الموضوع بالنسبه لي نفس فكره انت مخير ولا مسير، بس الحقيقه انك الاتنين، ولا مخير ولا مسير. هي مش حاجه واحده، انت الاتنين مع بعض. بكل بساطه انت اللي بتختار مثلا هتاكل ايه النهارده، لكن مش بتختار مستقبلك، مش بتختار امك او ابوك او اهلك، مش بتختار اسمك، بس بتختار تغيره بعدين. مش بتختار ابنك ولد ولا ايه بيحددوا دلوقتي النسل. طب تمام، المهم انك الاتنين. طيب يا احمد دلوقتي لو اتحطت المسؤوليه في طريقنا نعمل ايه؟ ما تشيلها يا اسطى، خليك راجل. افتكر انك لازم تشيل المسؤوليه كده حتى لو كانت ايه، هي مسؤوليتك في الاول وفي الاخر. طالما ربنا حطك هنا يبقى انت هتعرف تشيلها وهيجازيك على ده. افتكر دايما ان مع القوه العظيمه تيجي مسؤوليه عظيمه. باي.